السلام عليكم وأهلا وسهلا فيكم في درس هذا الأسبوع. في هذا التوتوريال بنتعلم عدة طرق نقدر نتحكم فيها بحجم الصورة باستخدام برنامج الأدوبي فوتوشوب. في عدة أسباب أو حالات نحتاج فيها نغير حجم الصور، وأهمها لو نبغى نصغر الصورة، لو نحتاج نحملها أو نرفعها لصفحة في الإنترنت، أو لو نبغى بس نعرضها في سكرين فما نحتاجها بكثير تفاصيل، أو بنرسلها للإيميل بسرعة، أو نبغى نحملها من أي مكان بسرعة. ولو نبغى نكبر هالصورة غالبا نبغاها تكون للطباعة، فخلونا ننتقل للفوتوشوب ونشوف كيف ممكن نتحكم في حجم الصور. الطريقة الأولى باستخدام الكروب تول، فلو ضغطنا حرف السي على الكيبورد أو نروح من التولز ونختار الكروب، في عندي هنا مجموعة من البريسيتس الجاهزة للاستخدام، ولو غيرنا بينها بتتحمل عندي الأرقام هنا مباشرة. لو نبغى نحرك الصورة لليمين واليسار، يعني ما نبغى نكون الكروب في النص، نقدر نستعين بالأسهم اللي في الكيبورد، نحرك يمين أو يسار بيتحرك ببطء. لو تبغى يتحرك بأسرع اضغط معها على شيفت وتحرك يمين أو يسار لو ما كانت الكروب اللي تبغاها في النص بالضبط. بعد كذا عندك هذا الأوبشن اللي تقدر تغير فيه بين الطول والعرض، وهنا في عندنا مجموعة من البريسيتس الجاهزة للاستخدام، وعندك تقدر تغير بدال width و height انه تشتغل بريشو معين. بعدها هنا لو تحب تسوي كلير لهذه السيتنجز وتدخل انت السيتنج بنفسك تقدر تسوي كلير، راح يمسح لك كل شيء علشان انت تدخل السيتنجز من البداية. لكن لو تبغى تشتغل بأي من البريسيتس الجاهزة للاستخدام تقدر تختارها من هنا، أو زي ما قلنا من هنا. لو تبغى تغير اليونت تقدر تتحكم برضو من هنا، إما إنشز أو سنتيمتر. بعدها عندنا هذا الأوبشن وهو جدا مهم، بيتحكم لي إما إنه يحذف باقي البكسلز اللي في الصورة أو لا. فلو خليناه غير مفعل وسوينا انتر او ضغطنا على الصح اللي هنا عشان يسوي لي كروب، بعدها لو ضغطنا على حرف الفي على الكيبورد او اخترنا الموف تول من هنا واخذنا الصورة، بنشوف ان الصورة كلها موجودة. لو تحركنا يمين ويسار يعني هو محتفظ لي في الصورة او باقي البكسلز اللي في الصورة. لكن لو رجعنا كنترول زد او ضغطنا F12 علشان نرجع الفايل للبداية، اوكي، وسوينا كروب، بعد كذا لو خلينا هذا الأوبشن متفعل يعني هو اكتف الحين وضغطنا انتر او على الصح بيحذف لي باقي البكسل. فلو رحنا للموف تول وحركنا راح نشوف انه كل باقي البكسلز اللي سوينا لها كروب خلاص انحذفت عندي من الصورة. نرجع للكروب نشوف باقي السيتنجز. من هنا في هذا الأوبشن جدا مفيد بالذات للمصورين علشان نغير الهوريزونتال لاين، بس نضغط الضغطة الأولى والضغطة الثانية، يعني لو ما نبغى نازل من هنا نبغى مرتفع لهنا ونترك فغير لي الاتجاه. ونقدر نستخدمه كذا مرة، مو شرط مرة واحدة، ممكن نعيد ونسحبها على فوق أكثر أو ننزلها أكثر. وبعد كذا لو كانت أوكي نضغط على انتر، فهذا بيساعدنا إنه نتحكم في الهوريزونتال لاين لأي صورة. أما لو نبغى نحفظ بريسيتس، لو عندنا مثلا أونلاين بورتفوليو أو ويب سايت وفي بريسيتس نبغى نحفظها، فهنا ممكن نخليها سنتيمتر ونقول له 5 سنتيمتر ب5 سنتيمتر، ونبغى نحفظ هذه البريسيتس ننزل من هنا ونقول له create new presets، فهو بيسمي لي إياها بحسب السيتنجز اللي دخلناها. ممكن نغيرها، نحط مثلا ماي ويب سايت لو خلاص أنا عارفة هذه السيتنجز للويب سايت، ونضغط بعدها على أوكي، أو ممكن نخليها زي ما هي نضغط على أوكي. فكذا انحفظت لي عندي هنا في البريسيتس، متى ما أبغاها ممكن أرجع لها بسهولة. وفي طريقة ثانية ممكن نحفظ البريسيتس، لو جينا الكروب وحطينا مثلا المعلومات نجي هنا ونضغط على هذا الأوبشن البلس، وبيكون هنا عندي كتب لي نفس الشيء كل السيتنجز زي ما هي، نضغط على أوكي فنضاف لي هنا في النهاية. بعدها هنا لو نبغى مثلا اخترنا شيء مختلف من هنا، عندي هنا مجموعة من الأوبشنز، يعني مجموعة من الرولز اللي بتساعدنا لو احنا نبغى نشتغل على هذه الرولز. بعدها لو حبينا نسوي كروب للصورة ونتأكد من حجم الصورة،
فنرجع من هنا الويدث وهايت، ف5 ب5. مثلا الريزولوشن نخليه زي ما هو أو نخليه مثلا 300. فلو كان أوكي هذه السيتنجز نضغط على انتر، صح، وانتر. بعدها صارت عندي هذه الصورة، بس نبي نتأكد من الحجم. نروح من قائمة image size، بعدها بنشوف هنا ان السيتنجز زي ما احنا دخلناها 5 ب5 والريزولوشن زي ما هي، ونضغط على اوكي. الطريقة الثانية لو ما نبغى نسوي كروب للصورة بس نبغى نغير حجمها، اما نكبرها او نصغرها. في البداية نحتاج نعرف معلومات الصورة اللي عندنا هنا، فنروح للبوتوم ليفت ونضغط ضغطة مطولة جنب الزوم عشان نشوف معلومات هذا الدوكيومنت، فبيطلع لي الويدث والهايت والريزولوشن، نقدر نشوف هنا المعلومات. لكن لو نبغى نغيرها نروح من قائمة image ونختار image size، بعدها نشيل هذا الاوبشن resample ونغير من هنا بحيث انه يربط لي الويدث والهايت والريزولوشن مع بعض. فمثلا لو غيرنا الويدث 100 فغير لي الريزولوشن والهايت، نضغط على اوكي. بعدها ممكن ما تشوف اي فرق واضح عندك على السكرين، لكن لو رحنا للدوكيمنت وضغطنا راح نشوف انه غير لي بحسب القيمة اللي دخلتها. اما لو نبغى نكبر الصورة فنروح من قائمة image size، بعدها نضغط على هذا الاوبشن resample ونختار من هنا هذه 3 اوبشنز. الاولى بتكون لو نبغى نكبر الصورة، والثلاثة الاخيرة لو تبغى تصغر الصورة، او لو تبغى اوتوماتيك. بس لو نبغى نكبر الصورة فنختار preserve details، وهي كانت تقريبا 150 فنخليها مثلا 180. فهنا غير لي الريزولوشن وغير لي الهايت. بعدها ممكن نقلل النويز ونسوي من هنا زوم ان وزوم اوت ببرسنتج مختلفة بحيث انه نشوف النتيجة ونشوف التفاصيل. لو كانت اوكي نضغط على اوكي من هنا. لكن لو نبغى نصغر الصورة، اولا نرجع الفايل الاصله، نضغط اما F12 او نروح من فايل ونقول له revert، فرجع لي الفايل الاصله. فنروح لو نبغى نصغر الصورة من قائمة image ونختار image size، بعدها نروح من هنا نختار من الاوبشنز الثلاثة اللي تحت. فلو نبغى نخليها مثلا 60 نشوف من هنا التفاصيل. لو كانت خلاص اوكي نضغط على اوكي، فبكذا صغر لي الصورة. نضغط كنترول 0 عشان يسوي لي زوم تو فيت ونشوف التفاصيل لو كانت اوكي او لا، لانه مو دائما لو نبغى نصغر الصورة يعني صارت الصورة افضل، حتى لو كانت في معلومات في الصورة اكثر. يعني لازم ننتبه للديتيلز لو كانت كل شيء اوكي او لا. وممكن نتحكم بحجم الصورة من الكانفاس سايز، نروح من ايمج ونروح كانفاس سايز ونشوف هنا هذه المعلومات اللي آخر شيء دخلناها. ممكن نغير من هنا ونتحكم في الانكر فين يكون مكانه، تقدر تكبرها أو تصغرها. وبعدها الاكستنشن الباقي تختار من هنا إما foreground أو background بحيث إنه يعبي لك الكالرز الموجودة من هنا. بعدها لو أوكي اضغط على أوكي. وفي طريقة ثانية ممكن نتحكم فيها بحجم الصورة، إنه لو رحنا من عند image ومود، لو كانت 16 ممكن تخليها 8، أو لو كانت 32 تقدر تخليها 16. بعدها لو نبغى نحفظ الصورة نضغط على Ctrl Shift و S، أو نروح من قائمة فايل Save As ونختار الGPG. لو ضغطنا على أوكي ممكن نتحكم هنا في الكواليتي، لو نبغاها medium فهذا بيقلل لي من حجم الصورة، يعني هنا small file وهنا large file. ولو غيرنا من هنا نقدر نشوف هنا حجم الفايل اللي بيكون معانا، فممكن نخليها على medium ونضغط على اوكي لو تمام. وبكذا نكون وصلنا لنهاية هذا الفيديو. أتمنى يكون كل شيء واضح وبسيط. شكرا لك على المشاهدة، ولا تنسى اللايك لو عجبك الفيديو. في فيديو الأسبوع القادم بنتعلم كيف نسوي 3D بلان ببرنامج الريفت. لو كان يهمك الموضوع لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعل الجرس عشان يجيك تنبيه لما ينزل الفيديو. أترككم أنا هنا في أمان الله.